30 سنة. مش حرام وحلال ان هم ما يتعزلوش؟ يا جماعة احنا بنتكلم في ايه؟ احنا ما هنقول لهمش حاجة جنائية، ده احنا بنقول فترة راحة ندي فرصة للناس اللي هم بيشتغلوا بفكر جديد، لانك انت في الفترة السابقة لم تحقق انجاز، عليك شوائب وعيوب يجب انك تتنحى دلوقتي. ما حصلش، قعدنا نقول على الزيازي، لا ده احنا هنكون البلطجة عملنا قانون وفعلناه طوارئ، سوري، قانون طوارئ. قانون الطوارئ يبقى اي مظاهرة اي اعتصام مع انك اقريت بشرعيته في قانون الطوارئ لا يجب ان يفعل ويجرب. طب فين قانون البلطجة؟ انا فاكر قبل 73 داخلين على حرب اتلم البلطجية. انا الحاجات دي بتعمل احتقان لدى الشارع البسيط غير الواعي. لما حصل اكتر من مرة ان يطلع مظاهرات تتجه الى، بغض النظر عن اي مكان، هناك الشرطة العسكرية والشرطة تتفرج على البلطجية اللي جم ومن. فين الناس دي؟ مين اللي بيخطط لها؟ مين اللي بيمولها؟ مين اللي بيجيبها في الوقت المناسب؟ طيب نيجي بعد كده جهاز الشرطة اللي قتلوا الثوار، حصل معهم ايه؟ ولا حاجة. هناك اعلان عن ما تم، وكان في ناس بتشكي وتقول يا جماعة بنتقدم، يا جماعة حصل معانا وحصل. هل هناك مساءلة؟ هل هناك حد وقف وقال لا ده يعزل، ده لا ياخد حقه، ده يدان، ده يحكم؟ لحد دلوقتي هناك ناس في مناصب مدانين وما زالوا يعملوا، واول والف ب انه يعزل الى حين انتهاء التحقيق. لم يحدث. تعالى حضرتك بعد كده الاعلام على نشرة الاخبار على قنوات المصرية، الحقوا يا جماعة انصروا جيشكم، ده المسيحيين بيعملوا كذا. مين اللي عمل؟ فين محاسبته؟ ما حدش طلع قال ده مين. ومع ان كانت فتيل اقدر اقول مصيبة سوداء، يعني فتنة طائفية. يعني احنا لو كنا زي لبنان مجرد مرور هذا الشريط يولع البلد ويخلينا زي الصومال كده حرب اهلية. مين اللي طلع وعمل؟ هل هو فوق القانون؟ هل هو؟ انا اقدر اقول ان هناك مجلس لوبي يدير امور البلاد ولا يعترف الى الان ان هناك ثورة. حضرتك دلوقتي مسؤولية مجلس الوزراء ولا مسؤولية الادارة لمجلس عسكري مصابي الثورة؟ ايه اللي حصل معنا؟ لما حصل وقلنا جامعات وانتخابات، ايه التقاعس اللي حصل؟ وبعد كده لما يبقى بيدي ولا بيد عمرو، الطلبة والاعضاء هيئة التدريس يثاروا ويغيروا القيادات. فين اقول الحكومة الثورية فين؟ انا بقول لحضرتك مؤشرات تؤدي الى، اقدر اقول بعد كده ليس تقاعس، ده قد يكون يرقى الى تواطؤ. تعالى حضرتك بعد كده مصاب الثورة تعامل معاهم ايه؟ مش مصاب الثورة كمان يا استاذة لو سمحتي معانا، شهداء، محاكمات، حصل ايه؟ هناك انا حاكم حسني مبارك على شهداء ثورة وانسى اللي حصل في 30 سنة سياسيا وتجريد سياسي والدولة واتباعت، واللي حصل التواطؤ، واللي حصل خصوصا بلد كبيرة زي مصر الرائدة بقت في ذيل الأمة. ده ملوش حساب. نيجي بعد كده أقدر أقول إن مفيش رغبة ومفيش إرادة سياسية للتغيير تواكب الحراك الشعبي وتستنبط ويكون هناك مؤشرات تراعيها للقيادة. وده اللي احنا مفتقدينه، وللأسف ده اللي بيخلي ثورة بعد ثورة والغليان مستمر. الفترة اللي فاتت كان هناك فرصة للمجلس العسكري، وكان طلع غلطة من ضمن الأخطاء في مرة وقال لك رصيدنا لديكم يسمح. أخاف بكرة الشعب يقول نأسف
رصيدكم نفس. ساعتها بقى هيكون ايه يا جماعة؟ انا بتكلم دلوقتي هناك معايير مؤشرات 1 2 3 4 10 20 عدت. بعد كده مستني ايه؟ هتقول للناس انتوا غلطانين؟ لا، حصل الحاجات دي كلها ما اتعملش فيها حاجة. يبقى مين الملام؟ انا ما بدعوش لثورة في الثورة، ولكن هناك مؤشرات يجب الوعي بيها نخلي بالنا منها. دي اجزاء حضرتك انا قلت بس استعرض المناخ. نيجي بعد كده معايير اختيار مرشح. انا عارف ان حضرتك معلش بس انا بنتهز فرصه وجودك. مش مشاكل يا فندم. معايير اختيار مرشح، اشكال المشاركه الشعبيه السياسيه، مصادر الوعي السياسي. يا ريت علشان نقدر بعد كده ما يحصلش حوالينا لغط، ما نعرفش نترجمه، ما نعرفش نشوف ونقراه، وفي نفس الوقت نقدر نشارك ازاي. عذرا استاذ جميل. لا الله يبارك فيك. هو قطعا اللقاءات العلميه اللي بهذا الشكل بيبقى الاستفاده متبادله، وقد تكون الطرف المحاضر اكثر المستفيدين. طبعا يعني فدي يعني ما قاله الدكتور عبد الله، انا المستفيد الاكبر، يعني انا اللي بتعلم ده. لكن الفكره ايه يا جماعه؟ ماشي، طبعا البانوراما اللي قالها لنا الدكتور عبد الله دي طبعا بانوراما رجل متابع للمجتمع والعمليه المجتمعيه من منظور اجتماعي متعمق. فانا بتفق في اكثر من 90% فيما قال صحيح تماما ورؤيته واضحه وسليمه تماما. لكن المشكله هنا عندي بالنسبه لي انا، المشكله في انا مش في اخي الفاضل يعني. المشكله في انا ايه؟ ان احنا عندنا ماشي اللي ممكن يتحلل اجتماعيا او في اطار علم الاجتماع بطريقه معينه، التحليل في الاطار السياسي يا اختي مختلف شويه. مختلف ايه؟ شويه. يعني انا عندي مثلا لما انا بحلل قرار سياسي معين ماشي، ما ببصش للقرار ده من زاويه ضيقه واحده او زاويه ثانيه او كلام. انا بعمل ايه؟ عندنا في التحليل السياسي كل قضيه او مساله او امر من الامور له عده محاور وعده دوائر. عندنا في التحليل السياسي بقى بنهتم بالدوائر المختلفه لكل قضيه. دكتور عبد الله اهتم بدايره قويه جدا وهي الدايره المجتمعيه والناس والاوضاع وادي المؤشرات. طب انا ابص لها من منظور تاني. من منظور ايه؟ تاني شويه، دوائر تانيه شويه. ماشي؟ انتوا عارفين الوضع بتاعنا الخارجي ايه؟ مش هتكلم عن الاقتصاد. الوضع الاقتصادي طبعا يكاد يكون خلاص. الاحتياط النقدي قرب. عمليه احتياط السلع بقينا بالتناقص بصوره قويه جدا. عمليه الوضع السياسي والخارجي ماشي؟ الحدود بتاعتك يمين مفتوحه وبايظه. اعلى نسبه مخدرات دخلت مصر كلها في المرحله اللي فاتت. على المستوى الغرب ليبيا. فانت عندك فيلم كبير جدا جدا يقع عبئه على المجلس العسكري. بلد دي مستهدفه. واخدين بالكم؟ دلوقتي منظوري ان انا عندي كيان الدوله مهدد. ماشي؟ انما الامور دي كلها انا بتفق معاها تماما ان في مصايب كثيره. لكن انت دلوقتي عندك انت دلوقتي الجيش او المجلس العسكري هو اللي بيدير العمليه. بيديرها من منظور سياسي، هو بيقوم بدور رئيس الدوله. الدور ده هو ما عندوش خبره فيه خالص نهائي. وبالتالي ما عندوش القدره على الاداره. ماشي؟ العمليه اصبحت شديده الخطوره. مصر في خطر حقيقي. فالمجلس العسكري ما يقدرش يقوم بهذا الدور. وفي نفس الوقت في مخططات. انت عندك 3 دول في الخليج، خلينا واضحين وصراحه كده، لهم هدف رئيسي في انه يتخلق نظام سلفي وهابي موالي لهم هنا في مصر. وبيدفعوا مليارات. قطر، الامارات، السعوديه تحديدا. والرجل الرابعه اللي بتلعب عندنا ايران، ولها رجالتها للاسف الشديد. ماشي؟ انا قد اكون هنا حبي للبلد وخوفي عليها بقول ايه؟
بقول ان انا عندي الامن القومي وكيان البلد نمره واحد. بعد كده كل الحاجات دي تتعمل، كل الامور دي. السيستم. انت عارف حضرتك دلوقتي الحالة الوحيدة اللي يتم فيها تطبيق آراء الدكتور عبد الله بحذافيرها حتة ايه؟ حتة ان انا عندي سيستم اتهد، يجي ثوار يمسكوا الحكم ويبدأوا يظبطوه. سيستم مختلف. انما طالما انت عندك المؤسسة العسكرية دي احد الاعمدة الاساسية للسيستم القديم. ده اساسي. فانا ما اطلبش منها انها تصلح، لكن اعمل ايه يا جماعة؟ احافظ على كيان الدولة الاول من التهديدات الخارجية، وبعد كده واحدة واحدة الامور تتظبط. مفيش حاجة اسمها بتيجي كده ايه صادم كده فجأة كده في العلاقات الدولية او في الامور السياسية. الامور بتيجي واحدة واحدة. فانا عندي السيستم ما زال ماشي في ادارة فعلا اللي هي انتي ريفوليوشن ضد الثورة، وشغالة و100 وبتظبط والكلام ده كله. دخلوا العملية. يعني احد الامور ممكن اللي حضراتكم مثلا تفكروا معايا كده فيه ماشي، ايه اللي مانع المجلس العسكري مثلا او الاداره السياسيه للبلد انها تعمل قانون الغدر وتعايز دول كلهم والكلام ايه ده؟ هم بتوع كلهم 10,000 واحد، مش 3 مليون. 3 مليون دول غلابه. ماشي؟ ايه اللي خلاها ما بتعملش كده؟ عشان حتى الناس تنبسط والناس تقول لك خلاص قضوا على الفلول والكلام ده. نفكر كده مع بعض، ايه اللي خلاها ما بتعملش كده؟ هل هي مثلا المجلس العسكري هدفه ان هو يعاندنا واحنا ويبان ان هو بهذا الشكل ان هو ايه متواطئ مع السيستم القديم؟ لو بصينا لها من منظور تاني خالص هنقول ايه؟ انه متحسس الخطر الحقيقي اللي احنا ما نعرفوش، اللي انا بشير اليه اهو الاخطار الخارجيه دي، وبالتالي انت ما عندكش قوه توزن التوجه اللي عاوز يتفرض عليك ده الا دول. فالمجلس العسكري مجبر في حاجات، وفي حاجات فيها اخطاء كبيره جدا جدا. والعمليه تصفيه حسابات. انا ضد تدين السياسه او تسييسي، وبالتالي هنا هتلاقي انا هحط شيخ من ده ولا بتاع ولا عالم كبير والكلام ده كله يجي لا هيقرا ده ولا عارف ده ولا عارف علاقات دوليه ولا عارف انجليزي بالفرنساوي ولا عارف الكلام ده كله، ويجي يضيعنا. والناس دول بره ما بيلعبوش. انتوا عارفين برلمانات الدنيا كلها، هدي مثال ببرلمان واحد بس، برلمان ماليزيا. برلمان ماليزيا يشترط فيه المرشح، مش زي عندنا كده نزل السن ال 25 سنه عشان الشباب اضحك عليهم والكلام ده كله والهجص ده كله، ويجيد القراءه والكتابه. برلمان ماليزيا احد الشروط ان يكون حاصلا على الماجستير كحد ادنى.